السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير. القصه ديال اليوم بغيتكم تركزوا فيها معايا مزيان وتسمعوها كامله، حيت هاد القصه اللي غادي نعاود لكم اليوم هي اغرب واخطر قصه غادي تسمعها، صادمه ومختلفه على باقي القضايا. الاحداث ديال القصه ديالنا طراو في مدينه القنيطره. كان واحد السيد جالس في البار كيشرب، واحد شويه فكر باش يمشي عند امه. ناض مشى عندها للدار، دق الباب ما حل عليه حتى واحد، دق وعاود دق ما كاين اللي كيحل. جبد السوارت حل ودخل. ملي دخل لقى الام ديالو ميته ومرميه في الكوزينه. عيط على العائله ديالو، على خواتاتو، حيت غير هو اللي كاين ولدو كاينين معاه خواتاتو. المهم اتصل بخواتاتو باش يجيو، مشى كيجري للكوميساريه باش يديكلاري. قال لهم راني جيت عند الام ديالي لقيتها ميته. الام ديالو تقريبا عندها شي 60 عام في العمر ديالها، يعني مرا كبيره. مشاو معاه البوليس، دخلوا للدار لقاوها مقتوله وطايحه في الكوزينه. اللي قتلها طعنها بفورشيت في العنق ديالها، خشى فيها الفورشيت من هاد الجهه ومن الجهه الاخرى، وملي طاحت ماتت. غطاها بالزيف ديالها وخلاها. المهم البوليس بداو الابحاث ديالهم في الدار هي الاولى في مسرح الجريمه. قلبوا الدار لقاوها كلها مرونه، الدار مقلوبه ومرونه، حيت ملي جاو بناتها وصلوا قبل من البوليس، وملي وصلوا لقاو امهم طايحه ومقتوله في الكوزينه. بالصدمه بقاو كيتغاوتوا كيتبكاو كيندبوا وكيقلبوا في امهم ويعنقوها، وما كيعنقوا في امهم بقاو كيطيحوا في الماعن ورونوا الدنيا، وضيعوا كاع البصمات والدلائل اللي غيحتاجوهم البوليس باش يوصلوا للمجرم. ضيعوا كل شيء وعقدوا القضيه على البوليس. وهنا غادي نخلي رساله للناس: الا قدر الله عليك وتصادفتي مع شي جثه سواء في الطريق اولا في الزنقه، جيتي ولقيتي شي واحد ميت في شي بلاصه، ما تقيسوش، ما تقيس حتى شي حاجه. اتصل بالبوليس وخليك بعيد وخليهم هما يديروا خدمتهم، باش ما تضيعش الدلائل المحققين، حيت ابسط الحوايج ما تستهنش بها. ابسط حاجه في عينيك انت تقدر هي توصلهم لراس الخيط. المهم البوليس هزوا الجثه المستودع الاموات باش يديروا لها التشريح، وبداو التحقيق مع بناتها غير كيتغاوتوا كيوجهوا التهمه لخوهم حيت كان سكران. كيعايروه وكيقولوا ليه: انت اللي قتلتي منا، انت باغي تورث، قتلتيها على قبل الورث، وزيد وزيد. دخلوه البوليس، داوه عندهم باش يحقوا معاه. قالوا ليه: ها حنا كنسمعوك، عاود لينا شنو اللي طرا. قال لهم: انا ما قتلتش امي، انا دخلت لقيتها ميته. قالوا ليه: فين كنتي هاد النهار وشنو درتي؟ عطاهم البرنامج ديال النهار كامل. قال لهم: ملي فقت في الصباح مشيت عند واحد السيد صاحبي، ها فين مشينا وها شنو درنا. مشينا للقهوه، بقينا حتى الوقت الفلان فلاني، ومع داك العشرة نضنا مشينا للبار، شربنا شي ساعات، وجابني حطني عندها لقيتها مقتوله. مشاو البوليس عند صاحبو، مشاو للقهوه، لقاو داكشي اللي قال لهم هو اللي كاين. وهنا البوليس بعدوا الشبهه على ولدها، حيت ما كان عليه حتى شي دليل ضده، والقضيه صعبت حيت ما كاينش الدلائل اللي يوصلوهم لراس الخيط. هي هذيك ناضوا مشاو كيسولوا في الجيران، كيدقوا: السلام عليكم. السلام، قولوا لنا امتى شفتوا فلانه، فين اخر مره شفتوها، شكون جا عندها، سمعتي عليها شي حاجه، سمعتي عندها شي صداع. المهم الاسئله الروتينيه. بقاو كيدقوا دار بدار دار بدار حتى وصلوا عند واحد السيده، سولوها. ويجي واحد السيد وقف عليهم، قال لهم: انا عندي شي حمام في السطح، طلعت نعطيه ياكل، وبانوا لي جوج ديال الرجال وقفوا على الموتور ودخلوا عندها للدار تقريبا واحد الربع ساعه، وعاودوا خرجوا ومشاو. نقزات المراه قالت لهم: ايه راه من ورا ما مشاو هذوك الناس، جا عندها واحد اخر للدار وهز واحد الخيشه في يديه ومشى. بداو البوليس كيسولوا شكون ما شكون، شكون ما شكون. نقزات واحد المراه قالت لهم: هاد السيد هذا راه عنده واحد الحانوت كيبيع البالي في هاد النواحي. مشاو البوليس كيقلبوا عليه حتى لقاوه، دقوا عليه: السلام عليكم. وعليكم السلام، انت هو فلان؟ ايه. كتعرف فلانه؟ قال لهم: كنعرفها، كليانه ديالي. امتى اخر مره مشيتي عندها؟ قال لهم: كنت عندها غير البارح في الصباح، مشيت عندها على حساب واحد الثلاجه، قالت لي بغات تبيعها، مشيت شفتها ولكن ما تفاهمتش معاها على الثمن، حيت طلبات لي الغلا. قلت لها: لا لا لا، ملي طالبه فيها الغلا وهاد الثلاجه باقا جديده، من الاحسن صايبيها، الا كنتي طالبه فيها الثمن كامل راه باقا تصاوب، من الاحسن صاوبيها. قالت لي: شوف لي شي معلم يكون معقول وخدمته ناضيه. وانا ديت ليها واحد السيد صاحبي، ديته ومشيت معاه. مشيت انا وياه نيت، دخلنا شافت الثلاجه وخرجنا. قالوا لي: شكون هاد المعلم؟ قال لهم: فلان. قالوا ليه: دينا عنده. قال لهم: مرحبا. هزوه، مشاو عند السيد المحل اللي كيصاوب فيه الثلاجات. السلام عليكم. السلام، كتعرف هاد السيد؟ اييه. كتعرف فلانه؟ قال لهم: انا ما كنعرفهاش، ولكن مول بالي هو اللي داني عندها باش نصاوب ليها واحد الثلاجه. مشيت تفاهمت معاها وقضيت معاها الغرض ورجعت بحالي. قالوا ليه: امتى مشيتي؟ قال لهم: مشيت مع داك الجوج ديال النهار. قالوا لي: واش عطاتك شي حاجه، هزيتي من عندها شي حاجه ولا خرجتي بيديك خاويه؟ قال لهم: لا، راني هزيت واحد الخيشه فيها الموتور ديال الثلاجه.
فينا هو هذا الموتور؟ قال لهم ها هو. تاكدوا منه لقاوه مطابق للثلاجه ديال السيده. وهنا بعدوا الشبهه على مول البالي وعلى المعلم ديال الثلاجه، وبالتالي تسدوا على البوليس كاع البيبان، ما بقى ليهم حتى شي حاجه من غير التليفون. شافوا المكالمات ديال الناس اللي اتصلوا بها، خداو اجنده بالمعلومات وبالارقام ديال كاع الناس اللي هضروا معاها في داك النهار، اتصلوا بكاع الناس اللي هضروا معاها في داك النهار. السلام عليكم، السلام فلان، هضرتي مع فلانه؟ اييه، علاش؟ المهم اسئله بحال هكا. لقاو حتى المعلم ديال الثلاجات هضر معاها في ديك الوحده ونص تقريبا. ملي وصلوا لاخر رقم لقاوه ديال واحد المراه جارتها كتسكن حداها. مشاو عندها سولوها علاش عيطتي لفلانه، قالت لهم اييه راني مشيت عندها، وملي مشيت عندها السيده اللي توفات راه هضرات من التليفون ديالي مع شي وحده، وملي سالات المكالمه قالت لي جلسي معنا شويه راه جايه عندي بنتي وراجلها جايين من القصر الكبير. قلت لها لا انا راني مشغوله وعندي الضياف، خليها حتى المره اخرى. ايوا اجي ونهضر لكم شويه على هاد بنت هاد السيده اللي جات عندها من القصر الكبير. هاد البنت هي بنت الاخت ديالها، جابتها المرحومه عندها وهي باقه صغيره، رباتها كبراتها دارتها بحال وحده من بناتها، تهلات فيها مزيان. وملي كبرات شويه البنت بدات كتخرج للطريق ولاو فيها بزاف المشاكل. المرحومه ولات كتحاول معاها ولكن بدون جدوى. شافت حتى عيات، وملي ما بقاتش قادره تتحمل قالت لها شوفي يا تشدي الطريق ولا سيري عند امك، الا كنتي باغا تبركي وتثبتي تبارك الله، الا كنتي باغا تبقاي هكا وتبقاي تخرجي بالليل وتمشي تسهري وداكشي ما عندي ما ندير بك، سيري عند الوالده ديالك. المهم صيفطاتها مشات عند امها للقصر الكبير. ملي مشات تعرفات على واحد خوناش مكار من داك النوع اللي مخطط اللحم ديالو كامل بالزيزوال وشامات السميات على جبل الكحل. بغاها وبغاتو تزوجو، داروا الكاغيط ولا كان ما داروا لا عرس لا حتى شي حاجه. دازت واحد المده وتزاد عندهم واحد الوليد. ناض قالت لراجلها حنا ما درنا لا عرس لا والو، على الاقل ملي تزاد عندي الوليد غادي نديرو السبوع. ناض راجلها قال لها راكي عارفه اللي كاين، انا ما عنديش وانت كتشوفي في حالتي، غير الحصيره والقصديره، انا يلاه كنضرب مع الوقت. قالت ليه ماشي مشكل، راني هضرت مع خالتي يعني على المرحومه، قالت ليه راني هضرت معاها وقلت لها غادي نديرو شي نهير وغادي نجيبو لك الوليد تشوفيه، ورحنا باغيين نديرو السبوع وما عندناش، بغيناك تعاونينا بشي بركه. قالت لهم مرحبا بكم. ايوا السيادي ركبوا في الصباح ومشاو عندها. الوقيته اللي دخل عندها مول الثلاجه كانوا هما عندها ولكن ما شافوهمش وهما اللي شافوه. دخل حيد الموتور الثلاجه ومشى في حالته. المهم هما جاو جلسوا ارتاحوا، دارت لهم الغداء تغداو وبقاو حتى لديك الثلاثه وشي حاجه. ناض راجلها قال لها يلاه نمشيو فحالنا، يلاه نشدوا الطريق باش نرجعوا. قالت لهم المرحومه ماشي مشكل، تسناو بلاتي. دخلت للكوزينه سمعوها كتقرقب في البلاكارات، جبدت شي فلوس وعطاتها ليهم، عطاتهم 550 درهم 11000 ريال، خداوها ومشاو. ملي خرجوا راجلها بدا كيعاير وكينقر من الصباح وانتي فرعه لنا راسنا، غنمشيو عند خالتي غتعطينا غدير لنا، وفي التالي عطينا 550 درهم، ما هي حتى قيمه المركوب. المهم بقى غادي وكينقر عليها. هي هذيك شدوا الطاكسي ومشاو للمحطه ديال التران. لقاو التران بقى ليه تقريبا شي ساعه ونص. مشاو جلسوا في واحد القهوه بما وصل الوقت ديال التران. شويه قالت لراجلها غادي نمشي نجيب لي كوش من برا على المحطه وغادي نجي. هي هذيك مشات خلات ليه الوليد ومشات. بقى راجلها كيتسناها وهي ديك الساعه شدت الطاكسي ورجعت عند خالتها. السلام عليكم، السلام، مالكي شنو واقع؟ شنو واقع؟ راني غير خليت الرضاعه ديال الوليد في الكوزينه. قالت لها دخليها بنيتي مرحبا. دخلت للكوزينه هزات الفورشيط، المراه جايه من وراها مع دارت عطاتها بالفورشيط، بقات كتعطيها وكتطعن فيها حتى قتلاتها. ملي قتلاتها غطاتها بواحد الفولار ديالها ديال السيده وخلاتها طايحه في الارض، ومشات كتجري للبلاكارات كتقلب هنا كتقلب هنا. لقات الغراف اللي المراه مسكينه كتحط فيه الفلوس، لقات فيه 50 درهم. المراه مسكينه كانت عندها 12000 ريال، ملي جاو عندها عطاتهم 11000 ريال وبقات عندها 50 درهم. هزات داك 50 درهم وهزات واحد البانيو مسحات الدميات اللي ترشوا عليها ومشات عند راجلها، شدات الطاكسي ومشات. ومع الخلعه وداكشي السيده قاتله روح وراجعه مخلوعه ومرتبكه، تدهات بالخلعه. وصلات عنده قال لها فين كنتي؟ شنو هاد التعطيله؟ قالت ليه راك ما شفتيش حالتي وما شفتيش شنو وقع ليا، راه شدني واحد وبقى كينق عليا ولصق فيا ما بغاش يطلقني. قال لي راني كنعرفك انتي فلانه وما بغاش يطلقني، وبقيت كنتغاوت انا وياه تصادعنا حتى جاو البوليس داونا للكوميساريه ودابا عاد طلقونا. السيد تيقها قال لها انتي كديري راسك في الصداع. المهم دازت مشاو شدوا التران ومشاو في حالهم. البوليس هنا ملي عرفوا هاد البنت اختها جات عندها مشاو كيقلبوا عليها، مشاو للقصر الكبير كيسولوا حتى وصلوا للبلاصه اللي ساكنه فيها هي وراجلها. سولوا واحد العساس وراهم الدار وبقاو كيتسناو برا، ما دقوا عليهم ما والو، جلسوا في الطوموبيل وبقاو سامرين عليهم برا. بقاو النهار كامل وهما سامرين حتى وصل الليل.
السيد كيخدم عساس 11 الليل خرج، شافوه مشاو عنده السلام عليكم. وعليكم السلام، تا هو فلان، اي تفضل معنا هزوه. هو صطافيت عاد مشاو دقوا على مراته، خرجوا عندها، خرجات عندهم، قالوا ليها تبعينا للكوميساريه. مشاو للكوميساريه ديال القصر الكبير وبداو معاه البحث. قالوا ليه قول لينا علاش قتلتي السيده. قال لهم اودي انا ما في خبري ما يتعاود، ما قاتل ما ذابح، ما فراسي بلي راها ميته. انا حقا مشيت عندها ولا كان مشي الضيف، كلينا اللي قسم الله وخرجنا في حالنا. بقاو كيبحثوا معاه ما لقاو فراسهم ما يتعاود. من بعد دخلوا مراته سولوها، قالوا ليها كيفاش هاد الشيء، علاش ضربتوا السيده؟ قالت لهم انا ما فراسي والو، ما كاين حتى شي حاجه. المهم السيده طوات وجمعات. ناض واحد البوليسي مطور قال لها ايوا شتي راجلك عنده الزهر على داك الدقات اللي عطاها خفاف، اما كون قتلها كراه مشى فيها بواحد 20 ولا 30 عام ديال الحبس. السيده بالصدمه قالت ليه علاش، واش ما ماتتش؟ قال لها البوليسي لا ما ماتتش. قالت ليه ودابا بشحال غيحكموا عليه؟ قال لها غادي يحكموا عليه بواحد شهرين ولا 3 شهور كاع، وتقدر كاع تسامح ليه وتنازل ليه، راه في السبيطار. هي هذيك هي تقول ليه هو ما دار حتى شي حاجه، راني انا اللي درت كل شيء. وعاودت لهم التفاصيل داكشي اللي وقع، قدموها للمحكمه وحكموا عليها ب30 عام ديال الحبس. ناض المحامي ديالها استأنف الحكم باش يخفوا عليها، وفي الاستئناف حكموا عليها بالمؤبد. وهذه كانت هي قضيه اتقي شر من احسنت اليه. الام ديالها مسكينه رباتها كبراتها، وفي التالي على 50 درهم قتلاتها. على كل حال كانت هذه هي القصه ديال اليوم. الا وصلتي حتى لهنا ما تنساش تدعي بالرحمه للمرحومه، وخلي لي تعليق بالراي ديالك، وما تنساش دير لايك للفيديو، اشتراك في القناه، وفعل زر الجرس باش ديما يوصلك الجديد. والى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله.